انايا نتايا انتوما كاع واحد ما يعرف خير من علي بن شيخ الكره المغربية والكره الافريقية. علي بن شيخ عنده بزاف ملي قال المنتخب الجزائري ما يديش كاس افريقيا تاع المغرب. هديه حنا برك ما فهمناش، هذا ما كان، وتحمسنا شوية كي ربحنا بوركينا فاسو وربحنا السودان اول مقابله 3-0، زدنا ربحنا الكونغو ديمقراطية 1-0، تحمسنا شويه، قلنا بالك كاس افريقيا تاع المغرب هديه، قلنا بالك تكون من نصيب المنتخب الجزائري. même البارح لو كان ربحنا المنتخب النيجيري في المقابلة تاع المنتخب المغربي، باينة بلي ماناش حنربحوهم. اسمع علي بن شيخ واش قال. قلت لكم بلي la Coupe d'Afrique impossible نديوها حنا. نعم. قلتها لكم impossible. قلتوا لي علاش؟ قلت لكم impossible، la Coupe d'Afrique 90 95% dirigée، راهي رايحة لطريق وحده تحبس لتما. à partir du moment اللي ولا ال football يديريجا و les arbitres يديروهم في الجيب، y a plus de football. اسمح لي، y a plus de CAF، on respecte plus la CAF. هادي انا ليا je la respecte plus، c'est une honte.